ايوه دور تري لك ايه؟ حرف الايه. حرف الايه؟ لا هو مكتوب حرف الايه بس لسه ما نعرفش اللي جوه ايه. سيف. هنفخه لك يا ادم عشان انت ما لا جنبوت ولا مش عايز تنفخه؟ اه ليه؟ عشان عشان سيف عشان تعرف تمسكه. سيف طلع ده لآدم كبير جدا كبير كبير يعني بص انت مين اللي هيفتح؟ انا افتح دوري يعني وريني انت انا معايا اتنين بلونة كله بلالين ايه الحكاية؟ كله بلالين؟ ايه؟ حرف الاس لا ده اللي انا عارفاه كراريوجي حرف الاس انا عارفاه ماشي امسكي افتح يا دوم لا ولسه واحد تاني بس ايه ده اتنين زيي ايوه افتح اي واحد ما هو الاتنين هيتفتحوا ده ماشي افتح ده ايه ده انا هاكل كده كرالك ايه ماشي بس في حاجات مختلفة عندهم عرفت تجيبه؟ قلم تاني ايوه قلم ماركر خلاص يبقى ده لوجي بقى تاخده ماشي؟ انا ماشي طب اديله حاجة اديله حاجة طلع تاني للادم قلم ماركر اسود اديله ما اجيب لا اديله بالون لا خلاص انا هبقى اجيبه لك افتحي كيسك انت بقى ما تزعليش انا هجيبه لك انا هجيبه لك ما تقلقيش مش لازم نتناقش واحنا قدامهم نبقى انا هجيبه لك